السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا كلمة جديدة كتير ناس برضو بيخطئوا فيها. اليوم بدنا نتعلم كيف بدنا نحكيها بالشكل الصحيح وكيف النطق تمام. الكلمة كحة، الكحة الكحة. ايش معنى الكحة؟ كف كف كف. حاول انك تضل لك تكرر في الكلمة كف كف كحة كف كحة كف كحة كف كحة كف كح. وطبعا من المعروف اي واحد بكح جنبك بدك تدير بالك. زمان كنا نقول له سلامتك، الحين بنجري وراه. يعطيكم الف عافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.